وإذ تسيد إدي توالين أزول في اللون أزول في اللوت القراية كي يسكرن يا ذاون تجديث يا ذاون تنصليث يا ذاون تقبيليث مقال شريف ملال ذيوثن القرا أمثينا يرفذن مقال فرحاث مهني يأخذ السعيد السعدي. Est-ce que les attaques الساقية يرفضنا كام مقال شريف منال est-ce qu'elles sont justifiées est-ce que ça تسبع est-ce que ça تسبع اسمي لا جيسكا ثلا ذي لا كاتاستروف 10 يسوسن ثتورا راكنو ثغليارة اسكي لي واش خدمن il n'avait rien fait. On va pas s'attarder à فاش تلقى خاطر ايفان حالا وين يوغين اذ يقبل on n'y peut rien la غالب. La vraie raison يتمثلنا تيستمثلنا ندثلا la vraie raison les vraies raisons sont politiques. أين إنو ذن ورفاقين يخضع السبور يخضع الفوتبول يخضع ميم لا جي اس كا أمي سكنو ثنيا أترافير لا جي اس كا بغانا ذوضن يسوي النظام أشو تيسوي ياكي يسوي ياكي il reste la soumission de la Kabylie. Comment soumettre la Kabylie? Soumettre la Kabylie محسوبة سوغال ثمورث القبايل ورتسنا في الفغيس اتسنا في الفغي اتسنا مقالي مانيس واتسنا في الفغي كاع ذاونيس امي راسو نروان شتا إلاق أسن نبدل لي فالور نسن لي فالور يقلان لا توليرانس في لليون الخدمة خديم etc. هذا تبدلن avec d'autres valeurs à savoir انكس لا توليرانس ني نوغال انتخميم غداوينا خما جديد اخماكي لارابو اسلاميزم بيان باش تسوغنا هذاكيني لي اسلاميست يوكد لو بوفوار ذي سينيدسن سانا نانتيري كومان امزوارو لو بوفوار قميث فرال كرا سي 62 تزقات شبوليثن لا كابيلي زقات قلقيتن لا كابيلي لي اسلاميست اوسي يكساني سوين يوكن تامور تتسرن كوم ايتون ان ايتا اسلاميست دولة اسلامية لي سول يزن دي كرن دي خصيمن دي قبايليين ناس نقارنا لا نو ثمور ثاقي ماشي كي قلا قتسدو إلا قتسدو في ثوكدوث إلا قتسدو في لي فالور ثمانوثين إلا قتسدو ذو فريد من القرن 21 اللي نتاي شي مسا ماشي ذي لي فالور من القرن والسبعة نو ما نبغى ما نسارم أزكام يلهان إدريانا أتقيمة تقمو أتنرني أتجوجي ذي ثمورثيس لابد ذي النكال ذي ثمورث كان أرس نخدم باريس أرس نخدم مونريال أرس نخدم نيويورك أرس نخدم الجنف الساقي غتعرضن أذنا ذي نفلاس اون ريسكون لور في ألا تقرني من سن ألا تروحون مساكي ذي البطل ذي البحر بيان وإلا كاكي ذا شا لا استخداما إوا كنا ذا وظن يسوي ياكي ألا استخداما في سن السلمث الإسلاميزم الإسلام بوليتيك
ثيكلة النظام أي ثماثن أثيست مثين. Ça n'a rien à voir avec l'islam. On n'a rien contre l'islam. Mais l'islam نجدود النخ ماشي l'islam guinéen importé جديد أكي l'islam guinéen relaté. C'est un poison. Le salafisme, le wahhabisme, le تزرى شحال لي فيرسيون شحال يقلان لو شييزم لو السلفيزم كي ثيموران بارافن ثم بالقراث يارسن يار تفضليرون ماشي كيف الاسلام نسن وكد العراق باغ اكزومبل القراث يارسن تواليم الطريقين يغضب وين il date pas d'aujourd'hui نشفى اسمين لا ذراش اللي مشطح اما ذي السلام اما ذي ليسيان اش يغد قرن الشيخ قرناغد اون كريتيكون لي زوتر ريليجيون قرناغ الاسلام يوث لا ريليجيون كان يقلان سكي كومبليتمون فو ثن ولا ثسا لان طاس لي اسلام النظام بون لي اسلام كي النظام ويدي ثاني دي خلقنا تنجماني ما نسى نكون نسى الاسلام اسمي يغد يكشمن ويكي اسمي يغد يدوسان وعرابن بوين غدي الاسلام بون بوين غدي الاسلام تزرانا نكي يكشم ذا مزروي في دينا نوتيد نسنو الفران كوني ارسا مازاليت كوالنا غادي مرتق بين قساطاس بارابور هزيك نقار بالسيف نسات وولاكي اتخدم بالسيف اتشد بالسيف الا وياكي الاسلام بوين غتيد بالسيف مي بون شم دار في مورتنا الجدودنا il l'avait adopté en l'adaptant à nos valeurs, à nos coutumes et d'ailleurs jamais خلقد كيرا بوغور دي ثمور الثقبيلي jamais خلقد الاسلام لا ريليجيون jamais خلقد كيرا بوغور يري مذانا نغير ديانات النظام لي زوت ريليجيون لان لي كريتيان لان ويذ يمنن سوي النظام لان ويذ يعبدن نسامي عساسن باغ اكزومبل جامي كلش يدان كبريديس فلاح نخدم الخدمه نسن جامي لا ريليجيون اللي زا امبيشي امثوره كاكي غاد حبسن الخدمه غاد حبسن الكورفي لا كل روحنا الظل لا وني تظليت سكي كومبليتمون فوا تحبس اللوزين كنا روحنا الوغ كي فلاحنا الناغ زيك مرتق بيليث العشيه الغشيه كواشن ذكوكال اكينا ضوض ثم دي تسخمه تسملي لاخ غادي ثم دي تسخمه كيزال يركو دونك ايث مثلا اثيست مثلا لي زاتاكي الساقي كونتر الشريف ملال سي كا ترافير لا ديستركسيون غانا نستغلين لا ديريكسيون غينيان اكتويل بوساكين اكنا نستالين اون نوفيل ديريكسيون افري دير ماشي دير كازن ماشي دير كازن يدور نسن اور نسن تسيكتي وين نسن امي سكن ننتيد كل شي بلا ميطيش مراكيني عقلية معطوب سي كون رياليتي كونت يريشان اتاكي لي زيدي ملو الناس معطوب سي كون رياليتي اين ثني يروين سي لي زيدي ملو الناس معطوب اون دوتر تيرم سي لي زيدي نشريف ملال بوركوا لا خاطر لي زيدي نشريف ملال وكل لي زيدي ثكتي وين نشريف ملال وتسكتي وين لو الناس معطوب كيف يثت دونك تيكيثني يروين اي غار خاطر تيكتي وين لي زيدي نشريف ملال وكل
لي زيدي نلو الناس معطوب تيكتي وين تفاف تيكتي وين يتساوينا رزداف تيكتي وين نتواشول تيكتدونا رزداف لا فامي كي افونس كي يسمى طاهر جاود وتي ذاكاكي elle ne les arrange pas. Pourquoi? خاطر ما يلا لا مونتاليتي بقبايلية elle est développée ورث نتجنر هذا كورن ورث نتجنر هذا كالخنا هذا غدا مبوزين هذا غدا مبوزين تيكلين سن وثني امك يختي دامبوزين سيغوسمي يبوتي اللينس تمور ارسا. L'épreuve, on peut se référer à la réunion, à la conférence de presse qui خدم ياريشان ياخذ ايت مولود مرسل le discours نيلسون الديسكور ديال ياريشان سي ستينيض الشيخ الجماعه يتمسلاين ستينيض تيصورتينا راه غادي يسفهم ان شاء الله. Ça n'a rien à voir avec le sport, ça n'a rien à voir avec l'objet de la réunion. Dès on a besoin de preuves. Il doit justifier. C'est ça l'enjeu de la réunion. Pour le remplacer, comme il n'avait rien à dire, elle avait sur les sentiments في حلفان قبيليا pour gagner parce que زران الدنيا كلها c'est bon leur écrasante majorité c'est des religieux على تسولرن فياكين يوكني الدنيا دسن مرث وليم لي براتيك نياريشانا كاثن يظلي فقد يوث لا فيديو الفايليس اين يخدم وكدي مسلايني سيني ديقار il n'y a aucun lien. Argaz il est versé dans le trafic de milliards, il est versé dans la drogue. Argazagi تساوي de poison دريانا il est dans le trafic de la drogue. يضرب إلا كرا لماني نزمر نرديس وفايو ثماكي أمن تسان أمي ذاك النيم كي يخدم ذي الخناناسين السقاد السنة ذيك السن شريف ملال يونا ماكين il s'attaque à l'ounas معطوب qui est l'une des plus grandes références du combat تمر تقبايليت كاينين عقليات معطوب سكي زرا واكي ذا شو القيمة يسا العقلية والناس معطوب لو كان نسرح شطوح ليماجينير نغا كاكي هذا bon, une petite idée. Si on imaginait, à matérialiser la cliente والناس معطوب la matérialiser par un pins الحاجة كي عقلية نسميها عقلية معطوب يكون العقلية نياريشان غادي ندم سيني عمورا à l'entrée du stade du 1er novembre نجي اسكا تسعداين لي سوبورتير نسترسي اون بوبال يوث بون وين قاعد انا يرفد يونسيا يونافير ذاكي كوليس تيكرو شي ذاكي نغاتي علاق كنسيا واسي يخدم ما تسيض ثيرها لا بوبال انوار مور ايوانا لا بوبال انواع مور راه وين مدن تقول نسن لا ريبونس تبان لا ريبونس elle est claire
دونك يوكن يونا ماكي ادي سادا غيركم ايات مثلا سك كيلكو بار يفاد افريد لان ويد ياسن يطفنا فوس يوكن هاد السيوض نهار وانشتاكي يوكن هاد السيوض نهار وياكي. Et il y a autre chose aussi. Il y a autre chose. C'est que personnellement, je les vois comme étant des victimes. خاطر يون راه يسيوضن غادي يخدم اي قال خدم من ويكين سيك الارمي يا ان بروبليم لا دودون سا نور كيلكو بار وهوراكين là-dessus il y a une unanimité totale. Tous les spécialistes سقال قارن ذي اللاكول من الجزائر ذي التلفزيون الجزائر ذي لي ميديا الجزائر الراديو اللي جرنا ايتو يدي ربان كي نسينا له الناس ورث اللي في ثاقي مغفان ذي اللاكول ذي ستيان ذي اللاكول يدي خدمن يدي خلقن سيتويان يكسعان شو من قارلا ان دو سوا يكره يمانيس كي نقال تقبايليه نسات واكي تكره يماني با نبوض نكره ذا شون لا نبغى انوغال ذين ولا راه انوغال ذين النظام. ساك ايات مثلا لو كان نولي لي بروبليماكين سويسي فغان هذا غرزن سديانة فغان هذا غرزن سلا ريليجيون اياكين يتواخذ مان دا نظام ماشي حاشا ثمورث النغكان لو كان تخدم une petite recherche sur la révolution tranquille au Québec دي les années 60 أي نقدر عندي في مورثاكين سي كو لو كليرجي ما تمثلي ذاك وكذ يمغار ننسن تقصير دوك يمغار ننسن كاينين لو كليرجي يبغى غدا الرمين لا شومبر اكوشي شامي مانيس دوين ورفيد نصاح كاينين ذي الوقت ذي لي ريليجيو سان لو بوفوار يجري فاس نسن ولا ذا كل من يسدويا اذوالين ثمطوث ماشي ستاديس الوغ كو زران باللي ساعة ميس يساعة سواس ثروي فلاس مي لي كيبيكوا سميني درانس الخضار باللي ابري ذاكين ورثني يتساوي راه اروين يصلحن اروين يقلهان كران ديال سو سونت اورغانيزي خدمن شو ما نقار لا ريفولوسيون ترونكيل سوفرن لي ريليجيو رانتن سن كنسن رانتن ليغليز لا ريليجيون توغال ليغليز يا الحاجة توغال سن كنيس ليكونومي توغال يجري فاسن لي زيكونوميست لاكول توغال يجري فاسن يموسناون من دومين لاكول لا بوليتيك توغال ريسيرفيا il n'y a aucun parti politique اساكي ديال الكيباك ديال كندا اون جينيرال عندنا نظن تسوالي مواكي سي بوبليك إكس خدامن ديانا ذي السرفيف أي غير نكوني سينا لو بوفوار ياكد لي إسلاميست سي لو سوك فوندامونتال دو لور ديسكور. Pourquoi
c'est qu'il n'y a pas d'objectivité. Les sentiments يحولفان le citoyen. Le citoyen يتسمنطاس au point où c'est bien dit les discours نسن إن شاء الله وزري غير mais franchement لأن كرا ما راس نتصلرات مسلايين il n'y a pas une phrase وزمن راه يخدم une phrase complète بلا ما قلت دات une expression religieuse داخل mais أياكيا كيتمثل la religion سلقدر يصدقوا الكنيس مي إلا قد شوالا مكيلان ما راه يلي تسكشمض تقول لا لو سيتويان هي الحاجه كيني ان شاء الله انا ستادير كو كيلكو بار ما كني يتسكل بلي دي الشغل اللي راه يخدم يا اون فورس اكسترا ناتوريل راه ديالنا تعاون ديالس سكي كومبليتمون فو ce qui est complètement faux. Ce n'est pas vrai. Tu vois, lire la mentalité, oui, je vais نكيني اللي غادي تمورث ميدو صغار برا المذاكره الحوايج جديدين. Je l'avais اخ ماكيني. Je l'avais, bon, en partie, pas totalement. Mais il y avait une influence quand même. Mais ماذا في برا تلمضوا الحوايج كيما ينوثين نلاو تنسار ديك مورثنا. دونك او ليو بنادم اللي يتسكل في يمانيس في الدرعيس الا واش لا نفوس ربي ولا الشغليس ها مي quand on a une mission à accomplir il y a personne d'autre ما ذاك لك tu ne t'investis pas coréam c'est un travail sérieux une grosse mission à accomplir ما ذاك لا tu ne t'investis pas دقس coréam سنا فاقيني ان شاء الله ça ne marchera jamais si souligné. Karl Marx يناد la religion est l'opium des peuples. استخدمت إذا بوين يوكنا السجن أيدو ذنسن يوكنا ذا ساعبين ونوثنين هذا حكمن سون زيتر ديرونجي هذا كورن لكن سني هو هذا خدمن بالبغي نسن يرنا د الحاجة النظام كي تريز امبورطونت يناد l'abolition de la religion en tant que bonheur illusoire. Sauf c'est un bonheur, c'est juste une illusion. ماشي دايني لا نتوالي غينون لا راه داخل كان داخل Donc l'abolition de la religion en tant que bonheur illusoire du peuple et l'exigence que formule son bonheur réel. Parce que ما نبغى نعيش le bonheur réel. Il a قاعد نفخ يتمثلنا في سماتين سي le bonheur illusoire. le bonheur أكيد نتخيل كان كاكي يوكن يعني الشم دي le bonheur illusoire باش دينا كارل ماركس le bonheur illusoire غادي تساوي la religion. c'est un bonheur qui n'existe pas. باش نفخ ديس إلا كان يشم ديال البونور ريال دي في ريال إن فيد parmi في مورا يجيو كيقلان ريليجيوز في مورا ثعربي أكل ملات أنت ديك ست اللي تعيشين لو بونور ريال سينون أي غار دريان ستيوكو أتسان في مورا من الكفار disons-le tout de go في النيني هكاكي تعميد نادم مثل لكن نروح نعرف مورا الكفار
C'est la réalité, je n'invente rien. Imaginons un instant, imaginons un petit instant, l'Ukraine, France, le Canada, l'Angleterre, n'importe quel autre pays. Ça reste de l'imagination. Les Algériens, أزكاس نشقى لي باطو لي زافيون تروح ناكل اللي تفلسن تبورها. أتقيم ذمورتنا في حل ماني خفيت. في حل إي بورتون نسا ثمورث هي شكيت. لها مليح. لها مليح نتسملي لي يرقازن يخدم دينا. أطاس بويش باني تسملي لي بويذ يقفنانا مقام الشهيد. أطاس ديك السن تقثن فاسيلمون اون كانزان دو بيرسون. تمسلاين قرن ثمورث نوان لها مليح. مي مقلث ذا شو يسيطراني ثمورثنا يقلهان مليح. البروبليم عندي قلا غاية مثلا سي جوست اون كاستيون تكثي وين يزان ويد يطفن ثمورث دي فازوارة اسميت بويتي لينس مورث سيتو تسيكتي وينين يغي صوضن على الريزولتا ياكي. C'est aussi bête que ça, c'est aussi simple que ça. Quand on se met une idée, on prend la direction, une direction, à l'est, tu prends la direction de l'est, jamais d'Afrique à l'ouest, c'est faux. Inversement. Et le pire dans tout ça, le pire dans tout ça, c'est que Signa, Ataz, Wivey, qui ont attrapé le virus aigu de l'islamisme, je dis bien l'islamisme, pas l'islam. L'islam, il ne cause aucun problème. Donc, يغدي خلق نقورن الاسلام جديد يبغى غير يبدل انواع النظام. الوغ بغينا ثمورة برانيين يكراي دي بروبليم خلقن دا تصبورن اني جان il s'adapte très mal ذي ثمورة ياكي وسانو غورن طاس ويوعر ديال في الخدمة مي بار كونتر اياكي ذغن يسالقي ما يستسم قرات سي تري امبورطون. قبايليا الطاس دينا يثمثنا تيستماثين الطاس دينا وسعنا راه نقولنا كي مي ويلا qui ont eu le virus de l'islamisme ils en souffrent, je vous le dis, ils en souffrent. Pourquoi? Parce qu'ils ont du mal avec les valeurs نتيجديدين كيشمل ولا غنسن. Ils ont du mal à s'adapter. Donc, vina urufana riman nsen, anda نظن urufana riman nsen. هذا شيء ذي خفيس. خفيس يثمثنا تيستماثين. أني اللي كان دا شون لا. أنو غال صزرنا. أنو غال لا ويذنا. أنو غال ارتجديثنا. أنو غال ارتقبايليثنا. Point final. دونك الساقي وإذا كاينيك فغان أضرزنا فوذ يشريف ملال إلا قد غدا فنزدات السن وريلا قران أثن جذا الدين on doit supposer des choses. La violence ألا فينا تسافلح في السن أسن تسنج إنوثني نكونين ستلويث ورثن نتسجارا أذادين شريف ملال إلى قدر دياف زداثس ذفيرس on doit répondre présent à son appel. أي نغدينا أقلغية ذس أقلغية كود شريف ملال أذي يدير شريف ملال ثنمير ثنوني ميت ثفام السرمة ورزاي غارة في الأول. اوكي جي غاون تلويث